يبقى عنده شغف، دي حاجة من عند ربنا، زي الموهبة كده. انت بتعرفي تطبخي حلوة قوي، فانت موهبة فعرفتي تستغليها. لكن الشغف مش اي حد عنده شغف. فان انت تبقي عندك شغف، ده انت كده المفروض تكوني محظوظة. لان كل البني ادمين بيبقى عندهم شغف من هنا لهنا، لكن مثلا زي بالظبط لما بتيجي تتخرجي من الجامعه، سواء وخصوصا اللي بتبقى للميل اكتر او الولاد اكتر، بيتخرج من الجامعه بيبقى عنده شغف وعنده طموح وعنده عايز يكسر الدنيا ويعمل كل الحاجات، بس بيصطدم بالحياه بقى، اللي هو بيبقى الواقع، اللي هو عايز يتجوز، عايز يخلف، عنده مش عارفه ايه، فبيتحول شويه الى مكنه، ان هو بيشتغل شغلانه، واحتمال كبير جدا انه ما يبقاش هو ده الشغف بتاعه، او ما يبقاش هو ده الحلم بتاعه، بس لازم يكملها، فاهمه؟ ففي ناس بقى بتبقى محظوظه ان عندها